بما انه ما حدا اشتكى فيني ولا حدا التكش فيني، وصار لي مصبع لهلا قاعد عم براقب التليفون والواتس والتيك توك لحتى تجيني هديه، وما حدا التكش فيني، فقررت اهدي حالي هديه. تفضل يا جيترجي، تفضلت انا بهاي الايد. هاي هي الهدية، رح نفتحها مع بعض ونشوف اشو انا هديت حالي. جبت لحالي هديه يا جماعة، رح نفتحها مع بعض ونشوف اشو. لك والله انا حق علي لفيتها كثير، رح نشوف ايش اجاني هديه. بدي افتحها هلا مع بعضنا ونشوف ايش اجانا هديه. وتعذبت على لفانة علي من دون طلاق، ضليت ساعة لفها. شكرا يا جيترجي يا حبيبي، ولا يهمك ابو شفيتير، على راسي يا جيترجي، دخيل ربك. ان شاء الله كل سنة وانتي سالم، وان شاء الله عيد الجاي بنشوفك على جبل عرفات. شكرا يا جيترجي، الله يديمك ويديم صحتك حبيب قلبي. اعطيني بوسي من شفيتير. لا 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 تعطيني بوسي. طبعا انا هديت حالي، لنشوف اشو انا هديت حالي، لفرجيكم اشو هديت حالي. لك شكرا يا ابو الجيت، لك عراسي. كيفك ابو الجيت؟ الحمد لله، دخيل قلبك، ما حدا ذكرني غيرك. حق علي انا لزقتها كثير، ريتني شيعي ان شاء الله. ريت اشني ضروري انا. راح افتحها واجيكم. يلا تقريبا انتهينا، فتحناها. والان مع المفاجأة الكبرى. ترررم. طبعا يا جماعة لو ماني عم بشرب ترررم، هذا مني إلي، حتى لونه احمر. طبعا يا جماعة لو ما انا عم بشرب مي بالطاسي، طاسي الجروم، كنت ما اشتريتها ولا تعذبت. هاي مني إلي. شكرا يا جيترجي، على راسي ابو شفيتير.